السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في فيديو من فيديوهات قناة سلسلة استش إميغراسيون. مرحبا بالناس اللي كيفكروا أنهم يهاجروا لكندا، وكنقول لكم مرحبا بكم في القناة ديالي. أنا كنحاول نعطي مواضيع بطريقة جد مبسطة وسهلة، ومواضيع لأن غتحاول تساعدكم نتوما، الناس اللي كيحاولوا يهاجروا أولا يقدموا الدوسي ديالهم للهجرة. بالنسبة للناس اللي باقي ما شافوش القناة ولا أول مرة كيتعرفوا على القناة ديالي، يدخلوا يشوفوا الفيديوهات السابقة غتقدر تنفعكم، لأنني هدرت على بزاف ديال المواضيع من قبل. الموضوع ديال اليوم كيف ما كتشوفوا في محرك البحث جوجل هو أغيما. هاد أغيما هادي لأن وصلوني بزاف ديال لي ميساج ولي كومونتير على قبلها. علاش؟ لأنه واحد البروغرام اللي كلشي كيبغيه، لأنه بروغرام ما كيتطلبش أول حاجة أنك تحطو الفلوس في الكونط، وما كيكونوش فيه لي فخي. داكشي علاش الناس كيفضلوه بزاف. بالنسبة لبروغرام أغيما عاوتاني لافونتاج ديالو هو أنه كيخليك أنك تمشي لكيبيك. كاينين بزاف د الناس اللي كيبغيو يمشيو لكيبيك، كيف ما أن كاينين بزاف د الناس كيفضلوا أنهم يمشيو لبارتي أنغلوفون. الكيبيك علاش؟ لأن الكيبيك كيقولوا بأن فيها بزاف، كاين اللي كيكون عنده بزاف ديال صحابو والعائلة تما، كاين اللي كيلقى فيها راحته بيسكو سي فرانكوفون ما عندوش مع لونجلي اكسيتيرا. دونك حتى هي اون بروفانس حتى هي مزيانه للعيش، ولان الواحد يلقى فيها خدمه ويدير فيها حياته، علاش لا. ولكن بروغرام اغيما اللي هو دائما كيطرح واحد التساؤل كبير، لانه بروغرام باقي جديد وجا في واحد الظروف من بعد ديال كورونا، اللي نقولوا بحال شي شويه بطئات من الوتيره ديالو. داكشي الناس، داكشي نورمالمون النومبر ديال الناس اللي كانوا باغيين باقي ما تحققش اترافير هذا البروغرام. ولكن ما كيعنيش اننا نفهموه ونعرفوه، لانه هو واحد البروغرام مهم بزاف، وبزاف ديال الناس غيكون هو بحال قلتي داك طوق النجاة ليهم، لانه كيبريفيليجي بزاف ديال الخدامي. خاصنا نفهموهم اولا. بالنسبه للبروغرام ديال أغيما، كيف ما كنلاحظ أنا بزاف ديال الناس اللي كنهضر معاهم سوا اون ديريكت سوا مثلا في عبر القناه ولا عبر الايميل، كيدفعوا لأغيما. تيقول لك انا دافع لأغيما، دافع لكندا، اوكي دافع لأغيما وصافي كيتسنى. يقدر يبقى يتسنى حتى 20 عام وما عمر أغيما ما غادي تعيط له. علاش؟ لانه ما عارفش بروغرام أغيما كيفاش كيخدم وشنو باغي وشنو هما الناس اللي كيسيبلي، حيت أغيما ما كتهش كاع الناس بور لو مومون. دونك نفهموا شنو هو البروغرام أغيما. كيف ما دائما عودتكم أن الشرح ديالي تيكون مبسط جدا وسهل، ما كنبقاش قوة الرسوم ونبقى ها البروغرام كاين، هاد البروغرام كاين، هاد البروغرام كاين، هاد البروغرام كتدوخوا كتلفوا ما كتبقاوش عارفين شنو باغيين. اولا مثلا انت ملي كتدخل كتقلب كيولي اللين كيصيفطك اللين كيصيفطك اللين، صافي كدير بناقص، وكتعاود عاوتاني دوز واحد الايام وتعاود عاوتاني ترجع وكتعاود طيح في نفس المشكل. انا الا تبعتوا لي فيديو ديالي غتلقاوني بانني كنعطي ديريكتومون لو لين وديريكتومون كيفاش انك تمشي تلقى لانفورماسيون بلا ما تدور لا هكا لا هكا. دونك كنمشيو دائما كنبدا انا بمحرك البحث ديال جوجل اللي عند كلشي، كندير فيه اغيما كيف ما شفتوا، وكيعطيني لو سيت ديال أغيما. أغيما هو واحد لو بروغرام دارتو الغوفرنمون ديال كيبيك باش أنها تسيليكسيوني الناس اللي باغياهم يجيو عندها. كيف ما شفتوا هذا هي لاباج الأولى كتشرح شي شوية شنو هو البروغرام، فوالا شنو هما الناس اللي يقدروا يدفعوا ليه اتسيتيرا. كيعطي بزاف ديال لي بروغرام. الا لاحظتوا كتشوفوا عندنا ديكلاراسيون دانتيغي، ها هما كي كتشوفوها هي بالكحل. Programme de l'expérience québécoise, programme pilote d'immigration permanente, dépôt de documents étudiants, accompagnement Québec, parrainage, etc. أنا دائما كنمشي بالمنطلق ديال أن الناس اللي باغيين يهاجروا والأغلبية ما كيعرفوش شي واحد تما أول مرة غادي يمشيو، ما عمرهم ما قراو ما عمرهم ما خدموا، يعني هو كاين هنايا في المغرب وباغي يمشي أنه يهاجر. دونك باش نقول لكم هاد لي بروغرام الاخرين كاملين ما عندكم ما ديروا بهم. غتلقاو شي ناس كيهضروا على بروغرام بيلوت ديميغراسيون بيرمانون، احنا نجربوا ندخلوا له. هاد لو بروغرام هذا كيهم فقط واحد النومبر محدود ديال المهن، وهاد المهن انها خاصك انت تكون ديجا كاين في كندا. بحال مثلا انا دخلت لليان بروغرام بيلوت ديميغراسيون travailleur دو travailleurs de la transformation مثلا alimentaire، هادشي اللي باغي. ولكن للاسف ان كاينين الناس كيبقاو يهضروا عليه بزاف وكيبقاو يتلفوكم بقوه الهضره. ملي كتجي كتدخل كتصطدم وكتحبط، كتلقى بانه مثلا الا مشينا لي كونديسيون سيليكسيون كتلقى انك خاصك تكون ديجا كاين مثلا تما. دونك فوالا، ها هو مثلا ها هي
خاصك تكون خدام ديجا في الكيبيك، تكون عندك اكسبيريونس، ديبلوم مثلا بروفيسيونيل، ديبلوم ديتود مثلا سكوندير ديجا خديتيه من الكيبيك اكسيتيرا. دونك كيما قلت لكم هاد لو بروغرام ما عندكم ما ديروا به، وغتبقاو غير تحمقوا راسكم به وغتبقاو تالفين. فوالا، هاد لي بروغرام كاملين ما عندنا ما نديرو بهم. الناس اللي باغيين يدفعوا الاغريما غادي تدخل دير جوجل، دير اغريما وغادي تدخل نيشان الديكلاراسيون دانتيغي سالينا باش ما تبقاش تالف، حيت عن تجربه خاصه. والناس اللي كيجيو كيهضروا معايا اولا كيبغيو يدفعوا لي دوسي ديالهم دائما عندهم هذا المشكل، هو انه ما كيعرفش يقلب على المعلومه وكيضيع الوقت بزاف باش انه يلقى المعلومه الصحيحه، لان لي لوا دائما كيتبدلوا، ما كيفهمش البروغرام شنو باغي وما كيفهمش كيفاش انه يحط الدوسي ديالو في احسن بروغرام اللي يقدر يخليه يمشي لكندا. دونك كيف ما قلت لكم انكم غتدخلوا نيشان ديكلاراسيون دانتيغي. شنو هي هاد لا ديكلاراسيون دانتيغي؟ كيف ما بالفرنسي انني كنعبر على الرغبه ديالي باش انني نهاجر نجي نعيش في منطقه الكيبيك. ها هو هذا هو السيت. دونك ساهل ماهل، غادي نجي مثلا هنايا accéder à l'outil auto évaluation. دونك غادي نكليكيو على commencer. دونك كليكينا على commencer هنا باش نشوف راسي واش انا مقبول ولا لا. غندير célibataire continuer. مثلا لاج غنديرو مثلا من 18 ل 30 عام اولا مثلا من 31 etc على حساب لاج ديالك. continuer. نيفو دو سكولاريتي مثلا نقولوا بان عندي مثلا باك بلس 3. continuer. domaine de formation ها فوالا لو سي ان بي، هذا هو الدومين دو فورماسيون. خاصك تشوف انت فين عندك السي ان بي ديالك وفين الدومين دو فورماسيون ا بي سي دي. انا راه ديجا دايره فيديو في القناه على هاد لي دومين ديال فورماسيون. حنا مثلا غادي نختاروا غنديروا continuer. diplôme de Québec aucun diplôme ما عنديش مثلا. continuer. durée de l'expérience de travail نقدر ندير مثلا 4 ans. continuer. expérience travail Québec ندير 0. continuer. expérience de travail dans le reste du Canada عندي 0. continuer. ما عنديش مثلا. continuer. offre d'emploi valide ما عنديش. connaissance linguistique عندي، خاصك يكون عندك لو تيست تي اف ولا تي سي اف كندا، وهادشي تا هو هضرت عليه في الفيديوهات السابقه ديالي في القناه. كلشي غتلقاوه ان شاء الله في القناه. دخلوا لو لين راه غنخلي لكم في لا ديسكريبسيون تحت، وغادي تلقاو لي فيديو كاملين اللي عندي كيهضروا على لي تيست وعلى لي بروغرام وعلى لي دومين ا بي سي اتسيتيرا. دونك مثلا تي اف شحال جبتي مثلا نيفو A1 B2 B1 C1 C2 etc. دونك حنا غادي نديرو مثلا C1. انك كتعرف تهضر مزيان بالفرنسي، كتعرف تسطط راسك، كلمات تقاد الجمل etc. كتهضر عادي ما عندكش مشكل. دونك نديرو عاوتاني C1 continuer C1. هادو هما les هذا les différentes modules ديال le test linguistique, l'expression écrite orale ou la compréhension écrite et orale. دونك واش دوزتي التيست بالانجلي؟ انا كنصحكم دائما انكم دوزوا لو تيست ديال الانجلي واخا تكونوا ناويين تمشيو لكيبيك. علاش؟ لان لو تيست الانجلي كيعاونك بزاف باش انك تطلع لو سكور ديالك. غادي نديرو طبعا وي. كومبريهنسيون اورال حنا غنديرو مثلا نيفو عادي نديرو حتى ل4.5 مثلا. كونتينيي لان كاينين بزاف الناس اللي ما كيعرفوش الانجلي. نديرو 4.5 شوفوا شنو غادي يعطينا. مثلا كومبريهنسيون هادي اكريت نديرو فوالا 4 اتسيتيرا. كومبريهنسيون اكريت دونك كنبقاو ديما فما بين 4 4.5 ونديرو كونتينيي. فوالا دونك ملي درنا كونتينيي شحال عطاتني؟ 485 على 1300. ها هي هنايا الفوق. دونك هاد 485 على 1300 هو لو سكور، هو لو بوينتاج ديالي. وعطاني تقريبا كل حاجه مثلا لاج شحال ربحت فيه، نيفو دو سكولاريتي شحال ربحت فيه، دومين دو فورماسيون، ديبلوم،
كيبيك ما عنديش اكسبيريونس دو ترافاي اتسيتيرا. دونك ها نتوما واخا جبت 0 غنلاحظ واحد الملاحظه اخرى غتجي من بعد انا غنشرحها لكم. دونك هادشي عندي فيه 0 اوفر دومبلوا ما عنديش. كونيسونس لينغويستيك فرونسي مثلا يلاه ما جايبش سكور كامل، عندي 162 على 180. كونيسونس لينغويستيك في لونجلي راك شفتو درنا غير 4 وعطاتنا 50 على 80. يعني هاد لو سكور هذا واخا بلا دوك الاصفار جايب 485 على 1300. هادشي شنو كيعني؟ كيعني على انني انا جيت قريبا قربت لو سكور اللي كان باش تهزو الناس شحال في اناضات لو 2 سبتمبر 2021. يعني الا جينا نشوفو لقينا هنا 499 وانا شحال جايب 485. يعني شنو معناه؟ معناه انه انا الا جبت مثلا فين غنقدر نلعب، الا جبت مثلا خايب في الفرونسي نقدر نعاود لو تيست نعاود باش نجيب مزيان باش نطلع لو سكور، ونقدر نلعب عاوتاني على لو تيست ديال لونجلي، ونقدر نلعب حتى على لي ديبلوم. الا عندي مثلا ان باك بلس 2 ولا باك بلس 3 نحاول نزيد واحد العامين د الماستر. كيف ما تنقول لكم انا لو بروجي ديال كندا وليميغراسيون ديال كندا سي ان بروجي اللي كنخدموا عليه، ماشي كنبقاو مربعين يدينا والوقت كيدوز، لا. كنعرف انا ناس اللي كان عندهم غير الباك ومشاو قراو ومشاو داروا ديبلومات ورجعوا دفعوا لكندا وراهم مشاو وداروا حياتهم تما. دونك هذا سي ان بروجي اللي الواحد كيخدم عليه. باش نزيدو نفهمو اكثر هاد لو بروغرام اغيما غنعطي هذا غنعطي ان بو لي شيفر ديالو بارابور للبروغرام اونتري اكسبريس. كوم سا غادي نفهمو شنو هو البروغرام اللي فيه حظوظ اكبر والبروغرام اللي كيهز اكبر عدد ديال الناس. كيف ما كنلاحظوا هنايا هادو لي زانفيتاسيون اللي عطات اغيما، يعني الناس كاملين اللي كانوا حاطين عندها واحد ديكلاراسيون دانتيغي وكانوا باغيين يمشيو لكندا، عيطات لهم قالت لهم اجيو انا بغيت البروفيل ديالكم، عاد غنبداو معاكم لي ديمارش وصيفطوا لنا دابا دوك الوريقات. هذه كتسمى لانفيتاسيون، يعني صيفطات لك انفيتاسيون باش انك تمشي ديبوزي غيالمون لو دوسي ديالك باش تاخذ لو فيزا. دونك كيف ما كنشوفوا هنا لو نومبر دانفيتاسيون بار بيرسون عندنا في هذا العام ديال 2021 من جونفي عندنا 95 208 83 500 500 500 نقولوا هنا 600. دونك الا جينا نشوفوا هنا تقريبا عندنا واحد 1000 و بلوز او موان 1600. دونك نعتبروا هذه 100 100 100. دونك تقريبا واحد 3000 4000 انفيتاسيون اللي صيفطات اغيما عبر العالم في سنة 2021. هاد الأرقام هادو هو صراحةً نقدروا نقولوا أنها تأثرات بالجائحة كوفيد. ما عرفناش واش غيبقاو بحال هكا حتى في العام الجاي، واش غيقدروا يطلعوا، ولكن إلا جينا نلاحظوا واحد الملاحظة بسيطة هو أن ابتداء من أوت ولينا كنلاحظوا بأن تقريبا عندنا دي تيراج اللي ولاو بلوز امبورطون على العام الاخر على طيله العام. يعني عندنا 500 500 500 500. دونك راه سي ديجا با مال ان لو نومبر زاد. اجي نشوفوا لي زانفيتاسيون بالنسبه لونطري اكسبريس. الا جينا نلاحظوا هنايا شنو غادي نلقاو غير لونطري اكسبريس باغ اكزومبل ان غير في سبتمبر هزات 2521 و600. يعني في سبتمبر تقريبا غادي تكون هزت واحد 3000 وشي حاجه غير في سبتمبر. يعني في اوت هانا كنلاحظوا 3000، في جوان 6000 اتسيتيرا. دونك الا جينا نحسبوا العام كامل ديال 2021 غادي نلقاو بان هنا 27000 اللي ديال التيراج ديال الناس اللي دازوا في التيراج. دونك الا جينا نلاحظوا بان العام كامل 2021 لونطري اكسبريس عيطات تقريبا على 90,000 كانديدا باش يحطوا لو دوسي ديالهم باش يهاجروا وياخذوا الفيزا ديالهم ويمشيو لكندا. دونك الا لاحظنا بان فريمون اونطري اكسبريس، دونك فوالا لونطري اكسبريس كتعطي حظوظ اكبر لبزاف ديال الناس عبر العالم باش انهم يشاركوا في برنامج الهجره ديال كندا. باغ كونطخ اغيما هذا هو المشكل دابا اللي كاين ديالها، هو ان لي زانفيتاسيون ما كتعطيهمش بزاف. دونك بالنسبه للناس اللي كيف ما قلت في الاول ديال الفيديو هو انهم كيشدوا هذا كيشدوا البروغرام اغيما وتيفتحوا فيه كونت وتيبقاو جالسين كيتسناو وتيقول لك لا راه ما عيطاتش لنا. خاصني نفهم علاش ما عيطاتش لي اغيما. باغ اكزومبل الا خديت مثلا لو سكور ديال لو 2 سبتمبر 2021 وغادي ندخل هنا نشوف لي كريتير. دونك الا كنجي هنا كنشوف لي كريتير
الناس اللي عيطات عليهم اغيما كنجي كنشوف كنلقى بان جيستيونير سيستيم انفورماتيك، فوالا الكتريسيان، عندنا اندستري، شنو عندنا ميكانيك، كونسيبسيون، انفورماتيك عاوتاني، ادمنستراسيون دي دوني، لوجيسيال، ديفلوبور ويب اتسيتيرا. دونك الا بقينا كنشوفو بان اغيما كتفضل ان الناس ديال لانفورماتيك انهم يجيو عندها، الناس ديال الويب ديزاين، الناس ديال الغرافيزم كتعيط لهم اغيما. دونك الا انت عندك ان ديبلوم، عندك اكسبيريونس في هاد لي دومين، ما كاينلاش انك تدفع لونطري اكسبريس وتخلص فلوسك. من الاحسن انك تحل بروغرام او بلوتو بروفيل في البورتاي ديال اغيما اللي هو نورمالمون غراتوي، وتتبع لا بروسيدور تما اللي غادي تقام عليك بيان سور ارخص من البروغرام اونتري اكسبريس. الناس اللي ما عندهمش هاد لي دومين هادو، الحاجه اللي غنقول لكم انكم فتحوا بروفيل في اونتري في اغيما، باردون، في بورتاي اغيما، تسناو حظوظكم، نشوفوا لي تيراج جايين واش غادي يطلبوا المهن ديالكم. ورغم ذلك بداو لا ديمارش ديال لونطري اكسبريس، حيت il se peut ان اريما تعيط يكون عندها ان بوزوان مثلا في شي دومين وتعيط في ان تيراج، دونك اللهم تلقاك انت ديجا دافع وتكمل مع البروسيدور اريما اللي غادي تقام عليك طبعا ارخص من لونطري اكسبريس. دونك نرجعو نعاودو نشوفو لي تيراج الاخرين باش نزيدو نفهمو اريما شنو كتبغي. نشوفوا لي تيراج الاخرين شنو عندنا، مثلا ناخذ ديال جانفي 2021 غنلقاو لي كريتير. شنو هما لي كريتير؟ دونك غادي نلقاو بان لي كريتير اللي كانوا عندنا ماشي سولون لا ناتور ديال لومبلوا كيف ما شفنا قبيله، ولكن على حساب لوفر دومبلوا فاليد. شنو معنيتها؟ معنيتها ان الشخص اللي دفع الاغيما كان عنده ديجا كونطرا دو ترافاي فاليد. غتقولي وهو عنده كونطرا دو ترافاي فاليد علاش غيحتاج اغيما؟ هنا فاش غنجاوبك غنقول لك بان كونطرا دو ترافاي فاليد يقدر يمشي يخدم مع واحد الشركه غتبغيه لمده 6 شهور او لمده عام وغترجعو، وهو ديك الساعه مطالب انه يرجع، لان البوليس غادي يجي يهز له شانطو غيقول له رجع للمطار حيت عنده غير ان كونطرا دو ترافاي مثلا ديال عام اولا ديال عامين، ارجع بحالو. هنا الناس اللي كتكون عندهم هاد لوفر دومبلوا باش كيربحوا مازال الوقت، وان كيكون عندهم حظوظ اكبر انهم يعيشوا تما بحريه ويستقروا، كيديو معاهم هذا لي بابيي ديالهم من هنا واجدين. يعني كيدفع الاغيما، كيحط الكونطرا دو ترافاي ديالو وتيمشي تما تيبدا حياته على اساس انه مقيم. يعني حتى اذا سالا ليه لوفر دومبلوا ولا بلوتو الكونطرا دومبلوا ديالو، ما عندهمش الحق يرجعوه لانه ديك الساعه كيولي مقيم لانه بدا لي ديمارش. وهادو من بين الاشياء اللي كتسهل عليك انك تمشي دغيا لكندا وانا لو دوسي ديالك دغيا يتسخيطا، هي انه يكون عندك اوفر دامبلوا فاليد. غتسولني غتقول لي منين غنجيب هاد لوفر دامبلوا فاليد؟ هاد لوفر دامبلوا فاليد ديجا انا راه درت واحد الفيديو على دي زوفر دامبلوا، وغنزيد نحط لكم دي فيديو اخرين وغنوريكم منين تقلبوا على لي زوفر دامبلوا بالنسبه للكيبيك. دونك فينالمون هنا كيبقى لنا حاجه وحده، هو انني كيفاش نتسجل في اغريما. بيان سور خاصني نكون ندوز لو تيست ديال الفرنسيه، نكون ندوز مثلا فوالا يكون عندي غير لو تيست ديال الفرنسيه، يكون عندي لي ديبلوم ديالي ولا زاتيستاسيون دو ترافاي، وكندخل البورتاي د اغريما. قلبت عليه في جوجل، كليكيت ودخلت. هذا هو لو بورتاي برينسيبال، لا باج برينسيبال ديال اغريما، وكندير اكسيدي. سي تري سامبل، بحال غادي نعمر بروفيل فيسبوك ولا بروفيل في جيميل ولا في هذا. دونك هنايا كيعطيني واحد لاباج ديال لاطونط، كنتسنى حتى يوصل لو تور ديالي وكندخل كنبدا نعمر لي زانفورماسيون بيرسونيل بروفيسيونيل ديال لي زيتود وكندير فاليدي. وكنتسنى ديك الساعه كنتسنى ان دار واحد لا سيليكسيون، واحد لو تيراج. الا كانوا عندي لي بوين بيان سور حتى انا كندوز وكيصيفطوا ليا باش كنبدا معاهم لي ديمارش ديال ليميغراسيون. دونك هذا هو هذه هي لاباج داكوي ديال لو سيستيم اريما. دونك هنا الناس فين كيتسجلوا، وكنجي كندير سيرفيس اريما.
دونك كيعطيني هاد لاباج هادي اللي هنايا كنبدا كندخل فيها لي زانفورماسيون ديالي، كندير كريي ان كونط، وكيف ما قلت لكم راه ساهل بحال غتكريي كونط جيميل اولا فيسبوك، كتدخل الميل ديالك وكيعطيوك باش انك دوموندي ان كونط فيريفيكاسيون كوم سا ما تيكونوش بزاف الناس كيديروا بزاف ديال لي زانسكريبسيون، عندك الحق تسجل بان ميل واحد وكدير المود باس وكدير مانسكريغ. هاد مانسكريغ من موراها غيعطيك فين تدخل الاسم والنسب والادريس ونيميرو التليفون لاج وكاع المعلومات اللي كتهمك باش انك تكمل لانسكريبسيون ديالك في اغيما. دونك لاستوس اللي غنعطيكم انا بالنسبه لهذا الفيديو هذا وبالنسبه للبورتاي اغيما، هو انه قبل ما تسجلوا غادي تدخلوا دائما وتشوفوا شنو هما لي كريتير ديال اللي كتبازا عليهم اغيما باش كتصيفط لي زانفيتاسيون. هو هذا انا غنصيفط نخلي لكم لو لين وغتقراو مزيان هاد لي ميتيي هادو. الا انت ما عندكش فوالا هاد لو دومين هذا ماشي مشكل، تقدر اما تحل لو بروفيل وتسنى انهم بيتيتر يولي عندهم لو بوزوان، اولا دير لونطري اكسبريس لان فيها حظوظ اكبر باش انك تسيليكسيونا باش انك تدوز، لان فريمون ما كتحطش معايير على حساب المهنه. بالحق عندها معايير وحده اخرى. اللي باغي يفهم يدوز الفيديو ديالي الاخر، راه فيه شرح مفسر لونطري اكسبريس. بالنسبه لاستيس الاخرى الاغيما، دونك اغيما قلنا اما غادي تشوفوا هاد لي بروفيسيون اولا انكم غادي تقلبوا على لوفر دومبلوا اللي هو لو جوكر اللي كيخليكم انكم تمشيو فاسيلمون واخا هاد لا كريز كتاخدوا الفيزا ديالكم وكتمشيو سون اوكان بروبليم. و بيان سور هي بليزيور سيت اللي كيحطوا فيها لي ريكروتور كنديان لي زوفر ديالهم، وانت ما عليك غير تدخل وتقرا وتواصل معاهم وتاخد لوفر دومبلوا ديالك. دونك الفيديو ديالي غيسالي هنايا، كنتمنى انني قدرت نفيدكم ولو بشكل بسيط. واللي عنده شي سؤال بيان سور، اللي باغي نهضر على شي حاجه مرحبا، خليو لي لي كومونتير ديالكم لي جيم و لي بارطاج، وشكرا والى اللقاء.